انطلق في مغامرة. اي، شوف هنا يقول لك انطلق في مغامرة جديدة من اوبر تاكسي، استخدم promo code انطلاق. تجي هنا تسوي له نسخة الخصم 15%. الخصم فعال من الساعة 3 بالليل مساء، يعني 3 العصر، لحد الساعة 11 بالليل. من تجي هنا راح يقول لك ادخل وجهتك، تنطي تعديل، العفو، فرضا هنا تأكيد، تقول له اطلب الان كود الخصم. اي، تجيب الكود الخصم وتخليه هنا، راح تقول له تم، راح يقول لك رمز ترويج غير مؤهل للاستخدام، تقول له استخدام، يقول لك غير مؤهل في الوقت الحالي لان انتهى وقته، هو قديم هذا. فالكروة بدال ما 2500، 2500، راح تصير مثلا 2000، راح يخصم لك 15%. نرجع، هاي ثاني طريقة.